إن المؤمن الصادق لا يرضى بأن تمس بلد الإسلام بسوء، فضلا عن أن تكون بلاد الحرمين، بل يقف معاديا متصديا لكل من يريد التطاول على قيمها وثوابتها، أو يسعى في إشاعة الفوضى فيها، أو الاستجابة لمن يريد زعزعة الاستقرار والإخلال بأمنها ولا غرابة في ذلك، فالمحافظة على الأمن والاستقرار في مجتمعنا عبادة نتقرب بها إلى الله عز وجل، وهي مسؤولية الجميع، فلا بد من تكاتف الجهود في هذا المجال للتصدي لمن يحاول الإخلال بأمن البلاد والعباد، والوقوف أمام كل دعوة تهدد الأمن وتزعزع الاستقرار. فلا هناء في عيش بلا أمن، ولا سعادة في مال بلا استقرار. وإن الله عز وجل قد أنعم على العباد بنعم كثيرة وافرة، وأوجب عليهم واجبات متعددة، فمن ذلك أمنهم الذي يجب أن يحفظوه ويعملوا على استدامته وبقائه، وعدم انتهاك ما يخل به ويذهب آثاره المحمودة.